مساء الخير. عندنا هذه السبحة حلوة وجاية على ستايلش أكثر وعملية. كان في منها قلب بس انباع، حاليا في منها هذه الحبة بس من السبحة. حجر الأبيض وايد يهبل، هم يصير تغيرون لون الحجر. وزنها حلو، فيها وزن 62 جرام و90. والذهب اليوم نازل شوي، فراح يكون سعرها وايد زين. حلوة حق العيد مع البدل مع العبي، وايد تهبل. شوفوا معاي تفاصيلها. طبعا هذه الأطقم من السبحات المطفية.